نجح هزيم الرعد في رد هجوم موسامي الكبير على بوت عاصمة جوجو. هذا النصر ما كان ليحدث لولا تعاون هزيم الرعد مع شاهين الذي أصبح بعد تلك المعركة مستشارا حربيا له. أطباق الطعام اليوم لذيذة يا إتشكويا. سعيد لأنها نالت إعجابك يا سيدي الحاكم، وقد أعدها أشهر طباخ في ناكيرو. لا زلت تقيم الولائم والحفلات يا شوكينشو؟ لا، لم أعد أفعل، لكن هذا احتفال خاص بمناسبة نصرك. شكرا جزيلا لك. ما رأيك أن نجعله احتفالا بمناسبة وداعك؟ ماذا تقول؟ قرار إعفائك من منصبك أصدره القائد هزيم الرعد اليوم. هل تحب أن أقرأه عليك يا سيدي؟ هذا مستحيل، سأظل حاكما ناكيرو. نفذ من دون اعتراض، فأنا قائد الجبهة الجنوبية. لا تضطرني إلى استخدام القوة معك، ومن يؤيدك من أتباعك فسيكون حسابه عسيرا. سأنفذ كل أوامرك، لكن لا تقتلني. حسنا، يمكنك الانصراف. شكرا جزيلا لك أيها القائد. رجل مسخرة يستحق ما جرى له. نعم، هذا صحيح يا رماح. ماذا؟ أتريد الاحتفاظ بقرار عزله؟ نعم، وما المشكلة؟ هل نسيت أنني القائد العسكري في ناكيرو ونائب الحاكم السابق؟ أخيرا أصبح لناكيرو حاكم قوي يحميها. إنني أشعر بالإحراج. لقد انتهى الأمر بسهولة، ولم نضطر إلى استخدام القوة معهم، وذلك تم بفضل حسن تخطيطك يا سيد شاهين. صحيح، فأنا مخطط عبقري. هزيم، عليك أن ترفع صدرك وتملأ كرسيك هكذا. يحيى حاكم ناكيرو الجديد. يكفي، لا تشعرني بالإحراج. هزيم الرعد، علينا أن نحسن قوتنا. سنستفيد من كل الذين لديهم خبرة ويوافقون على العمل معنا. نعم يا شاهين، فيجب أن نحسن وضعنا القتالي. مهمتنا البحث عن أولئك الرجال. أعرف واحدا، إنه الحاكم شوكينشو. بالضبط. رائع، إنه رجل جبان. كان يجب عليك أن تعزله منذ أن جئت إلى هنا. لم يكن الوقت مناسبا حينها. اختيار الوقت أمر مهم جدا. لم تأتي لزيارتنا منذ زمن بعيد، ظننا أنك نسيتنا. ماذا تقصد بذلك يا صخر؟ أعني أنك أصبحت قائدا مهما، ونحن لازلنا جنودا. هذه دسة. ألم تصبح متكبرا؟ المواقع الجديدة لا يمكن أن تنسيني أصدقائي. إذا ستأتي لزيارتنا دائما. نعم يا هزيم، أن تأتي كل يوم. أتمنى، لكن لا أستطيع، فأنا لدي مسؤوليات كبيرة وعليكما أن تقدرا ذلك. الأيام القادمة ستكشف لنا مدى وفائك. كنا نمزح معك. سمعت أن رجال جادر يسلبون الناس في جوجو أموالهم ويجبرونهم على العمل مجانا بحجة خدمة الإمبراطورية. الناس هناك يرهقون في العمل ويعانون الفقر والجوع، وإذا رفض أحدهم فإنه يقتل. جادر الأحمق. أخبرني يا هزيم، ألن تقتل جادر وتخلص جوجو منه؟ بلى، سأفعل، لا بد من ذلك. لكن يؤسفني أن القوات التي لدي الآن في ناكيرو لا تكفي لغزوهم والانتصار على قواته. قادة أساطيل جوجو الآخرون يؤيدون جادر ويمتدحون تصرفاته. يجب أن لا يستمر ذلك، لا بد من حل. جادر أيها القاتل، من هنا؟ من أنت؟ كيف يمكنك أن تنسى رجلا أمرت بإحراق بيته وهو فيه؟ جنبي!
ما الذي تريده مني؟ أيها الخائن، جئت أبشرك بالمصير الذي ستلاقيه. لن تهنأ في حياتك وستقتل مثل ما قتلتني. لا أحد يجرؤ على قتلي. هيا اغرب عن وجهي. جادر، أخي ما بك؟ قلت لك اغرب عن وجهي. جادر، أنا أخوك جازان. سأقتلك ثانية يا جنبي. جنبي؟ أخي، هل أنت بخير؟ ما الذي يحدث هنا؟ يبدو أنك كنت تحلم وفعلت ذلك كله وأنت نائم. أحلم؟ شاهين، توحيد المجرة يحتاج إلى مركز انطلاق قوي وإلى زمان مناسب وإلى رجال متوافقين. ماذا ينقصني من هذه العوامل؟ جميعها. ما الذي تقصده بذلك؟ ما سمعته. لا تملك مقومات غزو العالم. أرى أنك تبالغ كثيرا يا شاهين. القائد هزيم الرعد لديه مركز انطلاق قوي جدا، هو كوكبنا كيرو، ولديه رجال موهوبون. أم تظن أننا بلا فائدة؟ صحيح أن أراضينا كيرو خصبة وغنية بالثروات، وأن هزيم الرعد حاكمه الآن، ولكن هذا لا يكفي. عندما نحشد كل الثروات الزراعية والصناعية والتجارية والبشرية لبناء الدولة، تستطيع القول إن لدينا مركز انطلاق قويا. القتال ليس هدفنا بل وسيلتنا، وهذا مهم. عندما تقتنع الأمة بالهدف تصبح أقوى. هذا صحيح. أجل، ما رأيك في الوفاق الذي بيننا يا شاهين؟ أنا أقدر عاليا شجاعتك يا رماح، كما أقدر مواهب الحربية أيضا. مؤهلاتي جيدة لخدمة 20,000 جندي، ولكنها ضعيفة لخدمة الأمة كلها. إذن ينقصنا رجال. لا أقصد العدد وحده بل النوع أيضا. يجب أن نستفيد من أي شخص موهوب بغض النظر عن مكانته الاجتماعية أو أعماله السابقة. عندها نبني مؤسسة يكون الرجال فيها متوافقون. هل فهمت يا رماح؟ لقد فهمت. لكن متى يكون هذا؟ من الصعب علي أن أحدده لك الآن يا هزيم. لماذا يا شاهين؟ حسنا، تحديد الزمن مرتبط بالتطورات الداخلية وبالتغييرات في المجرة، ولكن علينا أن نكون مستعدين. إذن علينا أن نطور قوتنا الحربية. صحيح تماما. تحتاج إلى رجال أشداء. لدي ما تريدونه. من تقصد يا سانغ؟ أقصد كوين وابنه كاوبو. سمعت بهما من قبل. لقد عرفتهما. أليسا قرصانين يجوبان الفضاء وينهبان السفن؟ كيف ترشحهما يا سانغ؟ مهلا، أرجو أن تنتظر قليلا يا رماح. قال شاهين نحتاج إلى الموهوبين بغض النظر عن عملهم السابق. صحيح. راكوساي، أرجوك حدثني عنهما أكثر. حسنا، كان كوين ضابطا في جيش الإمبراطورية الموحدة، وكان الجميع يشهد بحسن أخلاقه. لكن عندما تفتتت الإمبراطورية وبدأت الحروب الداخلية تغيرت أحواله. اتجه إلى القرصنة وجمع حوله 20,000 مقاتل. أما ابنه كاوبو فهو شاب قوي جدا. إذا أقنعناهما بالانضمام إلينا فسيتحسن وضعنا الحربي كثيرا. أخبرني يا سانغ، أتعرفهما جيدا؟ نعم، هاجمانا كيرو أكثر من مرة ولم أستطع ردهما إلا بصعوبة. هذا لأنك مقاتل ضعيف جدا. أظن أنهما لا يحبان القرصنة ويبحثان عن موقع لهما في هذا العالم المضطرب. حسنا، أرسل في الحال فرقة استطلاع ولتبحث عن أسطول القراصنة. حاضر.
مرحبا أيتها الأنيستان. أنا سعيد جدا لرؤيتكما هنا من جديد. سيد شاهين، كيف تجد الوقت للمجيء إلى هنا؟ ألست مشغولا بالمعارك؟ هل هربت من العمل؟ لا، ولكن من حق أي شخص أن يأخذ إجازة قصيرة حتى يعيد نشاطه بعدها. المعذرة، ماذا ستشربون؟ أنا أريد الماء. يا لك من رجل بخيل مع أنك غني. لان دعيها. حسنا يا لان لان، يمكنك أن تطلبي كل ما يحلو لك. رائع رائع. أريد كعكة بالشوكولا وكعكة بالفريز وكعكة بالقشطة وعصيرا طبيعيا. شكرا جزيلا. سيد شاهين، قل لي لماذا أصبحت مستشارا حربيا لهزيم؟ أريد أن أساعده في غزو المجرة وتوحيدها. غزو المجرة؟ إذن أنت تنوي أن تذهب معه إلى جوجو حتى تقضوا على جادر وأخويه؟ هل هذا يسعدك؟ أجل. هزيم الرعد شاب مستقيم وشجاع، وأنا معجب به. سيحقق الكثير من الانتصارات في المستقبل، أنا واثق من ذلك. الحساب يا سيدي. أرسلها إلى والدي، سيدفع لك. سأرسلها. ألا تخجل من نفسك؟ سيدي القائد، استطاعت فرقة الاستطلاع أن تجد أسطول كوين. ها؟ إذن هيا بنا. ولكن السيد شاهين خرج ولم يعد حتى الآن. ماذا؟ إلى أين ذهب الآن؟ رماح، أرجوك ابحث عنه بسرعة. أنا؟ يا سلام، يا لهذه النهاية. سفنهم كثيرة. سوف يكتشفوننا إذا اقتربنا منهم أكثر. نعم، سنتوقف هنا. ماذا سنفعل الآن يا شاهين؟ الإجابة عند سانغ راكوساي. سأذهب إليهم مباشرة يا سيدي وأقنعهم بأن ينضموا إلينا. جيد. كم جنديا سيرافقك؟ من يأخذ معه جنودا لمقابلة القراصنة فكأنه يحكم على نفسه بالموت. هذا صحيح، ولذلك سوف آخذ معي مرافقا واحدا فقط وغير مسلح. حسنا، سأرافقك. من أنت يا سيدي؟ ما المشكلة يا سانغ راكوساي؟ لا يا سيدي، لا شيء، وذلك يشرفني، لكن أرجو منك إخفاء هويتك الحقيقية. هذا يعتمد على سلوكهم. تبدو كأنك تعرف كوين جيدا. ترى أي نوع من الرجال هو؟ إنه رجل صلب وعنيد. أرجوك يا سيدي اترك سيفك هنا ولا تأخذه معك، من باب الحذر فقط. كما تريد. ها هو. صحيح. ما بك؟ لما لا تعاملون بلطف؟ لماذا يفعلون هذا بنا؟ سيدي، إنهم في ألطف حالاتهم الآن. أي لطف هذا؟ اصمت. الزعيم كوين. ها؟ هذا هو كوين وابنه كاوبو. إذن يبدوان رجلين حقيقيين. لم أرك منذ زمن طويل، لكنك لم تتغير يا سانغ. وأنت أيضا لم تتغير. لقد قطعت مسافة طويلة حتى وصلت إلينا. لابد أن لديك شيئا مهما. نعم، لدي أمر مهم أريد أن أقوله لك. ما هذا الأمر؟ أريدك أن تعود إلى الولاء. أعود إلى الولاء؟ اصمتوا، لا داعي للضحك. سمعت أن ناكيرو أصبح لديها حاكم جديد. هل هو من أرسلك؟ هذا صحيح. المجرة في حاجة إليك يا كوين. المجرة؟ أجل، لا أظن أن القائد كوين يريد أن يظل قرصانا مدى حياته. هذا زمن الحروب الكبرى، ويجب ألا تبقى على هامش الحوادث إلا إذا كنت قد هرمت ونال منك التعب. ماذا تقول يا سانغ؟ لا زلت قويا كما تعلم. لست الوحيد الذي يقول ذلك، بل هو رأي الجميع. وأنتم أيها الرجال الشجعان، ألا ترون الموت أبطالا خيرا من الموت قراصنة؟ اصمت!
عندما كانت المجرة موحدة كنت مقاتلا شريفا، لكنها انهارت. والآن أفضل أن أبقى قرصانا على القتال لصالح أحد الزعماء. لن تصمد طويلا، الشر لا يمكن أن يستمر. هناك أسطول ب100,000 جندي سيهاجمك. ماذا؟ الآن فهمت قصدك. جئت إلى هنا يا سانغ لتهددني. يمكنك أن تعده تهديدا، ويمكنك أن تعده دعوة لأخذ موقعك. الأمر يعود لك يا كوين، ففكر فيه جيدا واعلم أن الشر لا يمكن أن ينتصر. من أين جاء بهذه الشجاعة؟ أبي، لحظة من فضلك. فهمت من كلامك أن سيدك سيخوض حربا لتوحيد المجرة، أليس كذلك؟ وأنت تدعونا للانضمام إليه، ولكن هل لديه القوة لخوض تلك المعارك؟ أجل، ولا بد أنكم سمعتم به. نعم، ولكنني أريد أن أختبره بنفسي. لا بأس يا كاوبو، يمكنك أن تختبره بهذا الشاب. سانغ راكوساي، ماذا تقول؟ نحن لم نتفق على ذلك. هذا الصبي سيكون خصمي. حسنا، هيا ليعطه أحدكم سلاحه. ليس سهلا، سيحطمه كاوبو. هيا. إنه شاب قوي كما توقعت. صبي قوي حقا. لم أتوقع أن يكون بهذه القوة. الآن فهمت. توقفا! بني، قوتنا يجب ألا تحصر في عالم القرصنة. سيقودنا هزيم الرعد إلى حروب من أجل الخير. أبي، هل تقصد أن نصبح تابعين له؟ لماذا؟ أيها الأحمق، هذا هو القائد هزيم الرعد. عرفتني إذن يا كوين. حاكم عكرا. أيها القائد هزيم الرعد، أهلا وسهلا بك في ضيافتنا. حقا لا أصدق أن القائد أتى بنفسه إلينا. بلى، وأريدك أن تكون ساعدي الأيمن. سيدي، اعلم أنني لم أصبح قرصانا إلا مرغما، لكنني أرغب في أن أقاتل في خدمة المجرة كلها. قبل أن أموت أريد أن أسترد كرامتي في القتال بعد أن لوثتها القرصنة، وأريد أن أرى ابني يدافع عن الخير. كوين، أيها القائد، اعذرني على تصرفي الوقح معك. لا عليك، انسى ما حدث. من الآن فصاعدا سنصبح صديقين حميمين. أنا سعيد جدا بهذا التحالف الرائع. ولكن هل يعني هذا أننا مفصولون؟ وهل سنصبح عاطلين عن العمل؟ سوف تنضمون جميعا إلى أسطول القائد هزيم الرعد. نجح الحاكم هزيم الرعد وسانغ راكوساي في إقناع كوين وابنه كاوبو أن ينضما مع رجالهما إلى قوات هزيم الرعد ويقاتلوا تحت لوائه. وهكذا امتلك هزيم الرعد قوة جديدة ستساعده في حروبه المقبلة.